وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السؤال بالهولندية خلاصته يقول: هل الصيام واجب على المرأة الحامل في المرحلة الأخيرة من حملها؟ فإن كان الجواب لا، فماذا عليها؟ هل عليها أن تعيد هذه الأيام أم عليها الفدية فقط؟ الجواب وبالله التوفيق أيها الإخوة أيتها الأخوات في هذه المسألة التي تتكرر دائما، وفي مثل هذه المناسبة أسأل الله تعالى أن يبلغنا رمضان. بالنسبة للحامل أيها الإخوة حفظكم الله، إذا خافت على نفسها وخافت على جنينها فلها أن تفطر، سواء كانت في أول الحمل أو كانت في وسط الحمل أو في آخر أيام الحمل، فإن الله تعالى رخص لها ولا حرج في ذلك، ولكن بالشروط السابقة التي ذكرناها. إذا خافت على نفسها أو خافت على ولدها فلها أن تفطر. ولكن بالنسبة للقضاء اختلف العلماء في وجوب القضاء وفي الفدية أيضا، فمن العلماء من يرى أنه لا بد لها من القضاء، لا بد لها من القضاء، يعني تعيد تلك الأيام التي أفطرتها في نهار رمضان بسبب الحمل، وسواء كان الحمل في أوله أو في آخره، وأيضا بسبب الرضاعة. ومن العلماء من يرى أنها لا، رخص الله لها وهي من الضعفاء، فلها أن تفطر وتخرج الفدية فقط، كما هو المذهب المنقول عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه. ولذلك جاء قول الله تبارك وتعالى: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. قال: كانت رخصة للشيخ الكبير، يقول ابن عباس، والمرأة الكبيرة، وهما يطيقان الصيام أن يفطرا ويطعما مكان كل يوم مسكينا، والحبلى والمرضع إذا خافتا. قال أبو داود: يعني على أولادهما أفطرتا. والحديث أخرجه أبو داود وصححه الألباني رحم الله الجميع. ولذلك هذه المسألة يا إخواني من المسائل التي اختلف فيها العلماء. فالمرأة إذن الحامل لها أن تفطر، والمرضع أيضا. أما بالنسبة للقضاء ففيه خلاف، فمن العلماء من يرى وجوب القضاء، وبعضهم يضيف حتى الفدية، ومن العلماء من يرى بالنسبة للحامل والمرضع أنها من جملة الضعفاء، فيكفي أن تخرج عن كل يوم طعام مسكين، وهي الفدية، فدية وهي إطعام مسكين عن كل يوم وليس المال. فهذه هي الفدية التي تحدث عنها العلماء. ولذلك يتضح يا إخواني أن المرأة إذا كان الصيام سيضر بها أو يضر بجنينها، هذا الضرر الذي فعلا يعني تعرفه المرأة من نفسها باليقين، أو أن الطبيب نصحها بذلك. قرر الطبيب أن المرأة هذه إذا استمرت في الصيام أو صامت فإن الصيام سيضر بها وبجنينها، أو بها دون الجنين، أو بالجنين دون المرأة مثلا، فهذا ضرر. والحديث: لا ضرر ولا ضرار، ضرر ولا ضرار، ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. فهنا واضحة إذن يا إخواني. فعلى أي حال الأقرب الله أعلم مذهب ابن عباس في قضية القضاء، في قضية الفدية. فالمرأة ليس عليها قضاء، عليها أن تخرج عن كل يوم فدية طعام مسكين، طعاما يعني تخرجه يعني ما يغذي وما يطعم المسكين ويشبعه. هذا القول الأقرب. أما من يقول بأنه لا يجب أن تقضي قضاء، ومع من يقول أيضا مع القضاء الفدية، فمن اقتنع بذلك القول، طبعا هذا القول عليه علماء في القديم والحديث، علماء أجلاء كبار، فمن اقتنع بهذا القول وأخذ به لا حرج، ولكن لا يتلاعب، لا ينتقل من هذا القول إلى ذاك القول. إنما إذا أخذ هذا القول بيقين واعتقد أنه الدين وأنه الحق وأنه الأقرب، يأخذ به مقتنعا مؤمنا به، فيخرج الفدية فقط. بالنسبة للمرأة الحامل والمرضع تخرج الفدية فقط عن كل يوم أفطرته. أما من اقتنع بالقول الآخر وأن القضاء واجب ولا بد للحامل إذا أفطرت في رمضان أن تقضي، فعندئذ يأخذ هذا القول مؤمن به، فيجب عليه عندئذ أن
يعني يقضي، ما ينتقل من هذا المذهب إلى مذهب آخر أو من هذا الرأي إلى رأي آخر، لا ينبغي هذا. إذن هذا هو الجواب وهذه هي الخلاصة، والله أعلم وبارك الله فيكم. أخوكم نجيب أبو وائل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.